الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله حديث اليوم حول فضيلة هذه الأمة وعن ضخامة دورها في هذه الأرض ومكانتها بين البشر. فيقول تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وكذلك جعلناكم أمة وسطا. الكاف كما هو معلوم بالتشبيه، الكاف للتشبيه، والمشبه به يعني مختلف فيه بين أهل العلم، والسياق يرجح أنه تحويلهم إلى القبلة، والمعنى يعني كما حولناكم إلى القبلة جعلناكم أمة وسطا. الوسط في لغة العرب تدور معاني الوسط حول الخيرية والأفضلية والاعتدال، الاعتدال في الأمر والقصد. كما يقول الرازي: لا تعارض، يعني الأقوال متقاربة، يعني الخيرية والأفضلية والاعتدال والوسط دي أقوال معاني متقاربة، لا تعارض بينهما. الرأي الأول اللي قال إن الوسط معناه الخيرية والأفضلية، استدل بقوله تعالى: قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون، يعني أعدلهم وأفضلهم وخيرهم. والشاعر يقول: هم وسط، بيتكلم عن جماعة بيمدحهم، يقول: هم وسط يرضى الأنام بحكمهم. ليه يرضى الأنام بحكمهم؟ لأنهم أفضل الناس وأجود الناس. يبقى لما ربنا يقول وكذلك جعلناكم أمة وسطا، يبقى يعني كما جعلنا قبلتكم خير القبل، يعني أحسن قبلة، أفضل قبلة، جعلناكم خير الأمم. يبقى وكذلك جعلناكم أمة وسطا مثل قوله: كنتم خير أمة أخرجت الناس. يبقى معنى الوسط هنا الإيه؟ الخيرية والأفضلية. المعنى الثاني قال الوسط هنا اللي هو النقطة بين الطرفين، اللي هو التوسط، الاعتدال، يعني لا تميل إلى اليمين ولا تميل إلى اليسار، لا إفراط ولا تفريط. ويبقى المعنى كما جعلنا قبلتكم متوسطة بين المشرق والمغرب جعلناكم أمة وسطا، يعني بين الغلو والتقصير، ما في غلو وما في تقصير. يعني لا أنتم يعني غلوتم كما غلت النصارى في الأنبياء وفي المسيح حيث جعلوه إلها، ولا أنتم فرطتم وقصرتم كما فعلت اليهود، يعني اتهموا سيدنا عيسى وأمه بالفاحشة وقتلوا الأنبياء. ولكن أنتم لستم كذلك، لا إفراط ولا تفريط، أمة وسط في كل شيء، في العقيدة، أمة وسط في التفكير، أمة وسط في المشاعر، حتى أمة وسط في المكان، يعني حتى مكان يعني هو سرة الأرض فهو وسط من جميع المعاني. يبقى هنا وكذلك جعلناكم أمة وسطا فيها المعنيين، ما في تعارض. أنتم خير الأمم وأفضل الأمم، وأنتم أعدل وأوسط المناهج. سبحان الله، يعني بعض الناس عنده حساسية من المعنى الوسط بمعنى الوسطية. يعني ايه بمعنى الوسطية؟ اللي هو لا إفراط ولا تفريط. فيقول لك لا لا لا، وتقرأ يعني حاجة غريبة وعجيبة لما يستدل بهذه الآية وكذلك جعلناكم أمة وسطا، فيجيب الرأي الأولاني يقولوا: أنتم فاهمين الوسط غلط، أنتم تقولون إن الوسط اللي هو الاعتدال، التوسط بين الشيئين. لا، ويقول لك الوسط في القرآن وكذلك جعلناكم أمة وسطا يعني إيه؟ يعني الخيار والأفضل. يجيب الرأي الأول، وده رأي فعلا موجود، وسطا يعني أفضل الناس، ده رأي.
رافض الرأي الثاني لأنه هو ما بيحبش يعني اليسر ولا المعنى التوسط اللي هو موجود في الإسلام فعلا رفضه، على اعتبار إن الوسط بمعنى الأفضل. وسبحان الله العلماء قالوا الوسط بمعنى الأفضل فعلا، يعني زي ما هو بيقول، بس برضه الوسط بمعنى التوسط والاعتدال في الأمر، كما قال القائل كلا طرفي قصد الأمور ذميم، إن الدين يسر ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه. ولكن سبحان الله البعض يكره الوسطية والاعتدال، وهو يقول لك وسطا يعني أفضل شيء. سبحان الله. والمعنى الآية كما قال فيها الاثنين، فيها الوسط بمعنى الأفضل وفيها الوسط بمعنى التوسط والاعتدال. ربنا بيخبر عن مكانة هذه الأمة، وكذلك جعلناكم أمة وسطا. لماذا؟ يعني الأفضلية دي لها أثر ولها مردود. قال تعالى لتكونوا شهداء على الناس. يعني إيه لتكونوا شهداء على الناس؟ كما قال أبو حيان رحمه الله اختلف في هذه الشهادة، اختلفوا، فبعضهم قال الشهادة دي في الآخرة، يعني سنشهد على الناس في الآخرة، يعني يوم القيامة. في قراءة أبي يعني معناها تفسير، يعني لتكونوا شهداء على الناس يوم القيامة، يبقى خاص الشهادة بيوم القيامة. والناس المقصود بها هنا يبقى الأنبياء وأممهم. ليه؟ لأنها يحدث يوم القيامة كما ورد في البخاري أن الأنبياء السابقة تكذب الأنبياء. فكما ورد في صحيح البخاري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعى نوح يوم القيامة. سيدنا نوح عليه السلام يعني يؤتى به يوم القيامة فيسأله ربه وهو أعلم هل بلغت يا نوح؟ فسيدنا نوح يقول نعم يا رب بلغت وأديت الرسالة كما أمرتني. فيسأل ربنا قوما هل بلغكم نوح؟ فلأنهم كفر فيقولوا والله ما أتانا من نذير وما أتانا من أحد من قبل. تخيل بيكذبوا على على نبي ما جاءنا حد. سبحان الله. دي بقى يعني سيدنا نوح يقول أنا بلغت وهم كلهم يقولوا ما بلغ. فيقول ربنا لسيدنا نوح من يشهد لك؟ من يشهد لك؟ فيقول محمد وأمته صلى الله عليه وسلم. فتيجي الأمة بتاعتنا إن شاء الله وتشهد لسيدنا نوح أنه بلغ الرسالة. في رواية في غير البخاري ربنا يسألهم يعني كيف تشهدون على نوح وأنتم أساسا ما كنتم موجودين أساسا، الأمة ما كانت أتت. فربنا يقول لهم وما علمكم؟ يعني وما علمكم؟ يعني من أين جاء علمكم؟ فيقولون أخبرنا نبينا أن الرسل بلغوا فصدقناه. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم قال، وطالما قال يبقى أفضل من أن نرى. يعني طالما أن النبي أخبرنا فهذا أفضل من من الرؤية. صليت على سيدنا النبي. فيبقى كده معنى يعني لتكونوا شهداء على الناس، يبقى اللي هو ده، يبقى يوم القيامة نشهد للأنبياء أنهم بلغوا رسالة ربهم لما ينكر الأمم بتاعتهم. الرأي الثاني قال لا، ده الشهادة دي مش في الآخرة، ده الشهادة دي في الدنيا. إزاي في الدنيا؟ قالوا برضه اختلفوا فيه. قيل إما شهادة البعض للبعض عند الموت، لما الحديث سيدنا النبي المشهور مروا بجنازة أو مروا بجنازة، يا إما هم عدوا على الجنازة يا إما الجنازة عدت عليه فأثنوا عليها خيرا. يعني إيه أثنوا عليها خيرا؟ في رواية قال كان يحب الله ورسوله ويعمل بطاعة الله ورسوله، لقد لنعم المرء هو، يا راجل ده طيب جدا والله، لقد كان عفيفا مسلما. ويبدأوا يقولوا كلام طيب في سيرة مين؟ الميت. فقال النبي صلى الله عليه وسلم وجبت يعني الجنة، يعني إن شاء الله سيدخل الجنة بإيه؟